Bonjour et bienvenue à l'émission Parole de champion sur la chaîne du Comité national olympique marocain. C'est un espace dédié aux sportifs marocains qui sont qualifiés ou en cours de qualification pour les Jeux olympiques qui auront lieu en juillet et août 2021 à Tokyo, au Japon. C'est aussi l'occasion de découvrir leur parcours, découvrir quelles sont leurs motivations et comment ils préparent ce grand rendez-vous sportif. Aujourd'hui, nous recevons un grand sportif, et les grands de taille, mais les grands aussi de talent. C'est un taekwondoïste, champion du Maroc, champion africain, qualifié aux Jeux Olympiques de Tokyo, Achraf Mahboubi. Achraf, marhaba bik. Salam alaikum, bonjour tout le monde. Maintenant, Achraf Mahboubi, 20 ans, taekwondoïste marocain, qualifié pour les Jeux Olympiques de Tokyo. مرحبا سي اشرف، شكرا على هذا يعني تكون معنا في البلاطو، وشكرا على الحضور ديالك. شكرا على الدعوه وسعيد بزاف لما نكون معكم هنا في الكوميتي اولمبيك. Alors Achraf, qualifier les Jeux Olympiques de Tokyo dans pratiquement moins d'un an، اشنو هو الاحساس ديالك؟ كيفاش كتعيش هذا الحلم الاولمبي؟ اول حاجه سي ان سنتيمون فريمون اغريابل. شي مرات كتكون جالس تقول واو جو سوي كاليفي بور لي جو. بارفوا الصوره ديالك ملي خديتي لا كاليفيكاسيون ديالك لي Jeux Olympiques. سيتي فريمون لو ميور سنتيمون au monde. ما تقدرش زعما فرحت بزاف. كما كنقول شي 2016 كنت جالس كنروح لي جو زعما في الفازا وديما في بارتيسيبي او جو جو être un acteur majeur représentant mon pays. فهمتي زعما ان سنتيمون ما تقدرش توصفو. Bah oui, c'est sûr, c'est très important. Alors, Achraf, tu qualifies les Jeux Olympiques pour Tokyo pour 2020, où les Jeux ont été reportés en 2021. كيفاش كتعيش هاد التأجل ديال الألعاب الأولمبية، وكيفاش واش مزيان ليك واش ما مزيانش؟ صراحه كنقدر نقول لك ما جو سوي توجور نوتر. ما عرفتش نهضر راسي نجاوب شي بلاصه كنصور راسي كنقول زعما واش مزيان هادشي تأجل. وانا صراحه جو سوي برون بور لي دو. زعما كي لعبنا في الاول كنا غادي نترينيو ونوجدو، وكي دابا تاجلات صراحه كنزيدو نترينيو وكنزيدو نساعدو تكون عندنا اون شونس. فهمتي نكونوا بلوس بريباري. فهمتي نقدروا نخدموا بلوس سور نو فيبليس. مي بون الحمد لله. ان توكا المهم انا جو سوي تري كونتون دي بارتيسيبي ولو مون سي كنقول لك المهم فيما جاب الله الخير مزيان. الو اشرف، بغيت نسولك واش هذا التأهل للألعاب الأولمبية بالنسبة لك انت واش كان حلم، كان هدف، ولا جات صدفة؟ لا سيت ان اوبجيكتيف. انا صراحه في 2016 فاش تفرج قلت انا راه باغي نلعب 2020 2024 2028 ان شاء الله جو ريمبورت بليزيور ميداي. فهمتيني سيتي ان بوت بور موا. زعما سيتي با ان غيب، لا سي فريمون ان غيب دونفون، مي ولكن فينالمون كتاخذوا ان بوت باش تقدر توصل ليه. تبارك الله عليك. C'était un rêve qui a été transformé en objectif. L'objectif aujourd'hui est atteint. كيفاش نص ديال لوبجيكتيف. L'objectif d'être qualifié, c'est vrai. Et après, c'est quoi l'autre objectif? C'est quoi? Qu'est-ce que tu attends de ces Jeux Olympiques? هو la médaille d'or. هذا هو le plus grand objectif. À la suite avoir plusieurs médailles d'or. C'est tout le mal qu'on te souhaite. Alors, بغيت نسولك هاد السنة كلها ديال لا بانديمي، الحجر الصحي، لو كونفينمون، كيفاش عزتي وكيف هاد السنة وكيفاش بقيتي كدير التدريب ديالك؟ هاد السنه هادي صراحه في الاول ما كانش عاجبني الحال بهاد لا بانديمي وهادشي. كنقول ما نقدرش ندريني وكذا، ولكن من بعد دابا كنا كنديروا دي زونطريمون الصباح مع دي زونطريمون الصباح والعشيه مع كوتش دافيد مع كوتش مراد. اون فيت في البانديمي حاولت ربي زعما شي عادات جداد فهمتيني باش نقدر مثلا ندوز النهار ديالي. فهمتي بديت كنقرا شويه بلوس فهمتيني. يعني ما كانش الصراحه كنرجع شي حاجه صحيه زعما قوز ما كان عاجبني الجو كذا. كتريني كتقرا تي ترونكيل افيك لا فامي. فهمتي سيتي اغريابل. اشرف، انت عندك يلاه 20 سنه 20 ans. Tu es très jeune تبارك الله. و tu as commencé le taekwondo ملي كانت عندك 15 سنه في الرباط. En 5 ans tu es qualifié aux Jeux Olympiques. انا بغيت نعرف بعدا كيفاش جيتي للتايكواندو، لان تبارك الله عندك الطاوله بزاف، تقدر دير الباسكيت، تقدر دير دوطر سبور. كومون tu es venu au taekwondo؟ وصراحه c'était du hasard. كنت j'étais trop accro aux jeux vidéo tout ça. بزاف جيتي فهمتي كنت accro بزاف. يعني الوالد ديالي كان خاصو يبقى لي شي حل.
قال لي ريغارد بغيتي تلعب خاصك تمشي تريني باش نجي نخليك تزيد تلعب. فهمتي في الاول في الاول فهمتي كنت كنهرب شويه من لي كور ما كنمشيش، كنت كنعيط لبابا راه ما جاش كذا وشويه فهمتي الوالد ديالي زاد زعما بين قوسين زاد الجائزه قال لي تسير تريني ساعه خليك تلعب اكثر سري كذا سري كذا. وفهمتي هكا بديت كنتموتيفي شويه بشويه بشويه حتى واحد شويه لقيت راسي انا بداتي كندير 2 سيونس باغ جور كنمشي نتريني هنا نتريني هنا نمشي نزري في البحر نزري في الغابه فهمتيني داكشي جا شويه سبونطاني. Et alors, est-ce qu'aujourd'hui, on peut dire que Achraf est un passionné de taekwondo? بيغ باسيوني دو تيكوندو فرونشمون زعما راه كنوض زعما فاش كنوض الصباح كنقول بعدا اول حاجه راني جو سوي كان زعما كنعيش الحلم ديالي فهمتيني يعني كنوض كندير داكشي اللي بغيت كنخدم على واحد البيت اللي انا بغيتو فهمتيني يعني الحمد لله جي لا شونس انني كندير داكشي اللي بغيت في حياتي. Alors, Achraf, هادشي اللي كتقول مهم بزاف. ملي كتقول كنفيق في الصباح كنقول انا j'ai de la chance لان كندير داكشي اللي كنبغي. واش ملي quand tu fais ce que tu aimes, est-ce que ça te donne de l'énergie, est-ce que ça te donne de la motivation pour continuer à faire ce que tu fais? Ah bien sûr, faut avoir de la passion ويكون عندك des intérêts فهمتيني هاد لي دو شوز خاصهم يكون عندك باش تقدر تعطي في ان دومين ولا n'importe quel domaine. الحمد لله انا j'ai de la passion pour le sport, j'ai de l'intérêt pour le sport, je l'aime bien, j'aime ce que je fais فهمتيني je m'éclate bien الحمد لله je suis vraiment كنقول بلي انا راني شونس زعما راني عندي هاد الفرصه كنعيش الحلم ديالي. Alors, كاين الحلم الاولمبي ها هو جا وين بارتي. اشنو هما لي زوتر اوبجيكتيف ديال اشرف محبوبي؟ با اون فيت عندي صراحه باغي نزيد نكمل في السبور ديالي ولكن اون ميم طون بغيت نحقق فهمتي نوصل دي دوغري اكاديميك كي سون امبورطون بور موا. يعني صراحه فاش كنت صغير بغيت نكون ميدسان ولكن بديت كنفكر كنقول نكون ميدسان وندير تايكوندو خصني نترين بزاف ماشي تكون فهمتي ماشي يكون عندي بزاف ديال الوقت. وصافي à un moment donné papa vu qu'il est un économiste tout ça قلت ندير هذا الشيء ديال الوالد ديالي وفينالمون عجبني هادشي ديال لا كونطابيلتي والفينونس جيستيون. بعد دوك جيسي دو فيزي لو سيمون في هذا الدومين هذا كاين بليزيور ميتي على لا فان بيان دوغري ولا ديبلوم لا ان شاء الله كنخدم باش نشد ليسونس ديالي ونحاول ان شاء الله ندوز داك الكونكور ديال لي زيكسبير كونطابل وصافي. هذا هو البيت بروفيسيونيل ديالي. نذكر بان aujourd'hui tu es en deuxième année à la fac de Meknès en économie. Alors بغيت نسولك شحال كتريني من ساعه في النهار؟ كنتريني تقريبا 4 سوايع في النهار. 4 سوايع في النهار. فوندردي شي مرات دو لاندي وسامدي. Du lundi au samedi. Mais la moyenne c'est 4 heures par jour. En moyenne 4 heures par jour. Alors كيفاش كدير pour combiner بين les études ديالك universitaire de haut niveau ou bien le sport de haut niveau? المهم مثلا عندي ديفيرون بروغرام فاش كنكون في الدار ماشي هو البروغرام ديال لاصال ماشي هو في المنتخب. مثلا في الدار اول حاجه كنوض مثلا كندير الغبي ديالي ديما 8 ولا 9 كنوض اول حاجه كنديرها كنقرا بوغ 2 heures. يعني كنمشي كنشد البيس ديالي عندي دوك لي بوليكوب ديالي بسوا كنقرا بوغ 2 heures جو كونسونطر بيان كنسول الوالد ديالي كيعاوني مسكين بزاف فهمتي فيك لي ليكونوميست كنحاول نستافد من ليكسبيريونس اللي عنده كنخدم بوغ 2 heures ابري جاتاك لا بروميير سيونس كنتريني كنرتاح كناكل جو ريلاكس ديك 15 heures كنعاود عاوتاني نبدا لي كور ديك 15 17 heures كنبدا لي كور مور 17 heures صافي كنحبس شي مرات جو في موان المهم la moyenne c'est 3 heures 4 heures par jour ديال لي زيتود. ابري كنرتاح كيوصل الكور عندي دوزيام سونس تكون عندنا 20 heures في لاصال كتكون لا دوزيام سونس دو 20 heures à 22 heures ولا 23 heures صافي كنجي كنعس والبروسيس كيتعاود. وفي ليكيب ناسيونال كنوض بكري كنترينيو مع السا كنجي كنفطر كنعس باش نترينيو حتى مع 11 كنوض مع 11 كنتغدا كنترينيو كنتغدا كنجي كنقرا بوغ 2 heures كنعس كنمشي عاوتاني نتريني على 17 heures كنجي كنقرا كنعس وكنعاود. Donc dans ta journée beaucoup de sport et beaucoup d'études يعني ممكن تكومبيني بيناتهم ولكن خاصك دير دي زيفور وخاصك دير دي نقدروا نسميهم دي ساكريفيس. يعني عندك دو اوبجيكتيف لي زيتود اي لو سبور دو نيفو ما كتخرجش من هاد جو ديري هاد لو كاري ولا هاد لو كادر ديال ولا هاد لا بارونتيز سبوريتيف. ولكن في نظريتك واش ممكن اي واحد يدير سبوريتود بهذه الطريقه اللي كدير انت؟ هو الصراحه تو تي بوسيبل فهمتيني خاصك تكون لا ديسيبلين تكون شويه ديال يكون الصبر فهمتي تحاول دابا اون فيت ما كتجيني ساكريفيس ولا او ميم طون
حيت فهمتيني كنقول بعدا جي لا شونس انني كندير داكشي اللي بغيت و ميم طون كنقرا داكشي زعما اللي بغيت زعما راني كنقرا واحد الدومين كيعجبني يعني فهمتي كتساكري شويه ديال الطون ما كتخرجش بزاف مع صحابك ما تقدرش تلعب لي جو فيديو بزاف جو توجور اكرو ما تقدرش تقرا بزاف ديال لي ليب فهمتيني كيكون عندك الطون فهمتي داك الطون ديال مثلا داك الطون ديال كيكون عندك شي محدود ولكن الحمد لله زعما صراحه اي واحد يقدر يدير هذه القضيه. C'est une question de choix ديال اختيار. كيسيون دو شوا فهمتيني كيسيون دو شوا 100% اي واحد يقدر يدير. كاين واحد l'expression كتقول choisir c'est renoncer. Si tu choisis de faire du sport de haut niveau, faire des études également, bah tu renonces à avoir moins les copains, tu renonces à faire moins de jeux vidéo, etc. يا سبحان الله الحمد لله زعما جو سي ترونكيل زعما راه عاجبني المود دو في ديالي زعما جو ميكلات بيان زعما راه النهار كيدوز عندي واخا شي مرات يكونوا دي مومون ديور وكذا ولكن الحمد لله لا بلوبار دو طون راني ناشط راني جو ميكلات كندير داكشي اللي بغيت فهمتيني يعني كيكونوا شي مرات دي مومون ديور كتخسر دي كومبيتيسيون ولا لونطريمون ما كيمشيش مزيان وكذا دوكو فو فيت سو ميتر اون كيسيون ولكن الحمد لله زعما النهار ديالي كيمشي مزيان زعما فاش كنسالي كنقول الحمد لله اليوم دوزت نهار مزيان زعما قريت ترينيت درت فهمتي داكشي خاصني ندير. اذا اشرف انت كتقول خاص الواحد يكون عنده واحد الحلم ولا يكون عنده واحد لا باسيون ولا يكون عنده واحد الهدف كيخدم عليه ولكن خاصو يكون يبغي داكشي اللي كيدير ويشوف الجانب الايجابي ديال داكشي اللي كيدير كيف ما كدير انت جو سوي بوزيتيف جيم سكو جو في جيم سكو جي étudie دونك جو سوي heureux سي سا. لا ضروري لا باسيون ما كانش لا باسيون ما تقول حيت اون فيت لا باسيون هو داك كيما نقول لك هو داك لو بوت اللي كتنوض عليه الصباح كتقول جي ان تروك ا فير فهمتيني كتدير دي تروك باش فهمتي عندك واحد البوت كتنوض الصباح كتحاول دير دي شوز باش كتقرب من داك لو بوت ديالك او ميم طون تي تيكلات فهمتيني حيت كدير داكشي اللي بغيتي الا ما كنتيش كتبغي داكشي تو با تيكلات جو سوي سور اي سيرتان ولكن الحمد لله مادام جاي تو صا زعما تو سكو تي في سا دا بين وزعما انا بالنسبه لي سي ان ريف. Et ben, on le voit, tu es heureux, tu t'éclates, comme tu dis, tu es heureux de faire ce que tu fais. Tu prends du plaisir en tout cas et c'est très bien. Et alors, tu t'entraînes 4 heures par jour. واش فيها technique et physique ولا فيها غير la technique؟ لا غالبا مي زونطريمون في لاصال كيكونوا في لاصال ولا في ليكيب ناسيونال كيكون ديما الصباح فيزيك والعشيه تكنيك يعني الصباح on se concentre sur la partie physique le cardio la puissance la force tout ça j'en passe et في العشيه كيكون داكشي سبيسيفيك يعني taekwondo on pose de la tactique de la technique parfois on fait du physique spécifique taekwondo فهمتيني يعني البروغرام اللي فاري داكور البروغرام زعما راه مزيان. préparation physique préparation technique واش كاين عندك انت ان سويفي ميديكال كينيزيثيرابيوت اكسيتيرا؟ اون فيت فاش كنكونوا في لا فرنسا صراحه عندنا سويفي ميديكال مع دكتور كوين وعندنا سويفي مع الكيني اللي كاين في فرنسا كيليل وان سويفي مع السي اسماعيل اللي كاين هنا والحمد لله جو تروف كو اون ساميليور بوكو سور سو دومين لا و سا ايد فريمون. دونك préparation technique, préparation physique, suivi médical indispensable. Pour les sportifs de haut niveau, quand on a la préparation ou l'entraînement mental, est-ce que toi, tu fais de l'entraînement mental, Ashraf? L'entraînement mental, c'est un sujet مهم. Mais bon, كنحاول ندير de la visualisation. D'accord. Quelle est la visualisation? C'est-à-dire, tu visualises tes combats, tu visualises tes réussites? Les combats, je visualise les obstacles que je vais avoir pendant les combats, comme ça je vais essayer de les surmonter avant d'être dans une situation où نقول واو ما عرفتش هادشي ما عرفتنيش جا كذا يعني فهمتيني وكوش دافيد فهمتي كيتبعنا بزاف اننا نديرو بزاف ديال لي زونطريمون مونطال فاش كترين مع الكوش صراحه راه كدير تكنيك بالك او ميم طون المونطال حيت الكوش فرونشمون يتلاش با مي بون عندنا واحد كوش دافيد سوكيب في هاد زعما يسوكيب هاد السوجي حتى هو وزعما راه كنحس بلي عندي تحسن في هاد الجانب ديال المونطال. Pour toi, est-ce que la nutrition tardia est importante pour un sportif de haut niveau? Bien sûr, la nutrition est très importante. En fait, on prend juste un exemple qui est simple. Moi, je combats au moins 80. Par exemple, moi, je fais 87 ou là 90, je ne sais pas quoi. Il a quand je dis mon nutrition, quand je commence à manger n'importe quoi, mon poids va flamber, tu vois. Du coup, il a le poids ديالي طلع غادي تقرب كومبيتيسيون غادي نبغي نطيح كذا غادي نلقى راسي جو سوي فيبل جو ديزيدراتي ما غاديش نقدر نبيرفورمي لو جوجي. Du coup فهمتي خاص يكون ان سويفي ميم في لا نوتريسيون تاكل داكشي اللي كاين فيك تاكل دو لا بون بروتين دي غليسيد دي فيتامين تو سا جون باس باش النهار ديال لا كومبيتيسيون فهمتي
ما كتلقاش المشكل ديال لو بوا وكتكون انت فهمتي كل البودي فاس ديالك طايح وكتكون انت بيان تا دي بلوس دو مسك تو سا وكتكون ايدغادي حتى المورال ديالك كيكون مزيان حيت ما كطيحش اون فوا تبدا طيح وكدير لي ريجيم المورال ديالك كيطيح الموتيفاسيون ديالك كطيح فهمتي يعني كلشي سا بارون نيجاتيف دوكو فو سي فهمتي نحاولوا نديروا اتونسيون فرونشمون شكون ناكلوا دي بون زاليمون تو سا. Alors, c'est quoi pour toi de bons aliments, Ashraf? Quels sont les bons aliments pour toi? En fait, Pour un les sportif, bons par aliments, exemple. c'est des trucs, moi, je sais pas, ça vient de l'espace. Les bons aliments, c'est simple. Des fruits, des légumes, de la viande, de la dinde, de la protéine. Tout est des trucs qui sont sains, et ils sont franchement pas chers, tout ça, ils sont bien pour la santé. Est-ce que tu fais appel à des conseils de nutritionnistes ou غير l'habitude ديالك ou التجربه ديالك اللي كتخليك تحافظ على التغذيه؟ Bien sûr. En fait, l'Elouid, il est très cultivé, tout ça. Ça fait là 5 ans. Chaque fois que je rentre de la salle, je trouve un plat de pâtes. Un bon gros plat de pâtes avec des légumes. زعما من الصغر زعما فاش باش اول ريجيم درتو كانت فيه 73 وكسا ديال اللحم كان هذا 68 كان 5 كيلو كتجيني صعيبه على ليبوك ميم دابا راه باقا صعيبه الوالد ديالي كان دار لي ريجيم عام كامل زعما راه بلي كالوري حاسب ليا كدا لو ديفيسيت وصا باش ما نعياش فرونسمون دابا ميرسي بابا ما نمبر Bon, à force de s'y mettre tout ça en plus avec le coach avec les gens qu'on rencontre en France avec les conseils tout ça كنربيو واحد الباكاج فهمتي نيوتريسيونيل شنو خاصك تاكل شنو ما خاصكش تاكل et ainsi de suite c'est de l'expérience ça s'accumule avec le temps. je voudrais te poser la question sur le sommeil. Est-ce que pour toi, Noam, le sommeil est important dans la vie d'un sportif de haut niveau? Et comment tu gères le tien? Pour moi, فاش كتكون لا شارج ديال لي زونطريمون طالع ضروري خص الناس و ابار سا كنحاول ديما الناس يعني المينيموم كنحاول الناس بالليل 8 هذا المينيموم كنحاول نفيزي 9 تو سا ولكن شي مرات الا ضربتني الدقيقه ما عندي ما ندير غالبا كنعس اونتر 8 حتى 10 باغ جور وفي لي جور لي فريمون شارجي كنقدر نعس ça fait 8 12 ça fait à peu près 8 2 11 heures les jours chargés كنوصل 11 heures 11h30 de sommeil par jour. تبارك الله, tu as besoin de sommeil pour récupérer. Ouais, le sommeil c'est important باش تكربوني في الحصه. Alors, Ashraf, je voudrais revenir, le palmarès d'Yelk. Je voudrais juste rappeler ton palmarès. En 2018, tu fais 5e aux Jeux méditerranéens de Tarragone. Je rappelle que tu as commencé le taekwondo il y a à peine 5 ans. Là, on te voit sur le podium avec le coach de l'équipe nationale, David Siko. 2018, tu fais championnat d'Afrique à Agadir. Tu fais médaille d'or. Tu fais 3e au Grand Prix de Rome en 2019. Tu fais 2e aux Jeux africains à Rabat et tu fais 3e au Grand Slam de Chine. C'est quand même exceptionnel pour quelqu'un qui a commencé le taekwondo il y a à peine 5 ans. بغيت نسولك اشنا هما les tournois, les compétitions qui t'ont le plus marqué. En fait, je me rappelle de toutes les compétitions. En plus, les compétitions ils m'ont plus marqué moi les خسرت je sais pas mais je me souviens toujours le sentiment ديال الخساره comment j'ai perdu tout ça. Bah, il y a des moments où فهمتي كتربح وكتكون كتقول ça la bien tout ça mais j'essaie de me concentrer plus les jours où j'ai perdu فهمتي خاصك تكونسونطرا حتى ديك المرات الكسوه ولكن بالنسبه لي كومبيسيون كي ماركي هما اللي خسرت فيهم حيت ما تعلمتش فيهم بزاف. اش تعلمتي فيهم؟ ça c'est important. كنصح la plupart du temps غالبا كنخسر دي بروبليم فهمتي مونطو مثلا كنت كندير لا بريسيون بزاف على راسي كنت كنبدا نفكر شي مرات ما كيديكش الناس تقول البطوله هذه ولا الكرون بري غادي ندير غدا ندير هذا ما كيصدق والو داكشي كتفكر فيه. با اون فيت خاصك تريني فهمتي ودير لينيرجي على داكشي كتقدر تكونترولي وصافي كدير مجهودك في لونطريمون والجور دا كومبيتيسيون بحال كتجني الثمار ديال داكشي تريني فهمتي يعني كتحط لينيرجي ديالك على لي ماس ديال لي زونطريمون دير اون بون شارج اون بون بريباراسيون اون بون تكنيك تو سا وجور جي صافي خاصك تخرج داكشي. ولكن بلاتي الكومبيتيسيون اللي ماركاو ليك صوما اللي خسرت فيهم. ولكن بلاتي اشرف قلتي شي حاجه مهمه بزاف قلتي لي كومبيتيسيون خسرت لان جافي ترو دو بريسيون ما نعستش مزيان جيتي با بيان كونسونطري جي مي سوي مي ترو دو بريسيون يعني سي ان بو دو ستريس. وي سي ان بو دو ستريس مي مع الوقت كنعرف انني كيفاش نتغلب على ستريس ديالي ونردو بوزيتيف. اسكو واش غير ليكسبيريونس هي اللي كتجعلك تغلب على هذا لو ستريس ولا كاين ليكسبيريونس وكاين واحد لو ترافاي سبيسيفيك بور ابروندر ا ميو جيري طون ستريس؟
Oui, mais كاين واحد travail spécifique qui était mis en place par coach David. En fait, النهار ديال لا كومبيتيسيون كنديروا لي ميم زيشوفمون اللي كنديروا النهار ديال المونترينمون. اون فيت ملي كدير دوك لي ميم زيشوفمون حيت كتعاودهم الصباح كتعاودهم مع 12 مع 5 مع كذا ديما كتدخل ديك لا بول ديال المونترينمون ديال البيرفورمانس فهمتيني. يعني ملي كتجي تعاودهم نهار البطوله وكذا وكتعاودهم من انتونسيتي ومن ايموسيون داكشي كتكون فهمتي كتحاول دابا داك الشيء فهمتي سي ان غون بروسيس كيسمون بلاص حيت مثلا في الاول كتخسر كتقول جو سوي مي ترو بريسيون شويه كتبدا تفكر في جوغ ديال الكومبيتيسيون انك تكون كومبيتون شويه كتقول لا خاصني مثلا تريني مزيان ونهار لا كومبيتيسيون نخرج داك الشيء يعني كتدير الانرجي ديالك في شي حاجه كتقدر تكونتروليها وفهمتيني ملي كتبقى تفكر بحال هكا كتبقى تدخل قلت في ديك لا بول مثلا كتمشي كتعاود لي ميم زيشوفمون لي ميم تكنيك توصل دوكو ملي كيجي النهار ديال لا كومبيتيسيون كتجي كتعاود لي ميم زيشوفمون ميم انتونسيتي ميم ايموسيون تكنيك تا هما كتلقى راسك اوتوماتيكمون دخلتي في ديك الزون ديك لا بول باش تقدر تبيرفورمي مزيان وما هذه التكنيك دابا اللي كنديرها. اذا على ما فهمت خاصك في لونترينمون تخدم في لي ميم كونديسيون اللي كتلقى في الكومبيتيسيون ودير واحد لا بول اللي تكون فيها اليز في لونترينمون واحد لي روتين يعني شي حوايج اللي كيتعاودوا ديما في لونترينمون وتعاودهم لو جور د لا كومبيتيسيون باش تلقى نفس ليطا ايموسيونيل نفس الراحه نفس ليطا مونتال سي سا. وي سي سا en gros c'est ça. D'accord. Alors je reviens sur هاد لا كيسيون ديال اللي قلتي لي لي تورنوا اللي خسرت فيهم هما اللي عقلت عليهم بزاف. ملي كتخسر يعني لا موتيفاسيون ديالك كطيح شويه كتقول وانا شحال هادي وانا كنتريني شحال هادي وانا كنوجد شحال هادي جو في est-ce que ça t'arrive de dire je vais abandonner ou là كيفاش comment tu fais pour rebondir après un échec en fait كنخسر كنقول فهمتي داك البروسيس ديال زعما كنتريني كيبدا ديك الساعه يعني ما كانش ديك الساعه نقعد نتريني نصح داك الشيء ولكن فهمتي كنقول جو في با لو شو تو سا ما بغيتش نتريني ديك الساعه فهمتي كنحاول نستوعب مزيان داك الشيء طرا ليا وكنحاول مثلا لا غدي نبدا نخدم عليه حيت فهمتي اصلا جدي كوش داير يتولاش با يتولاش جامي اللي فهمتي غدا اللي تبدا تخدم صافي ولا سعدنا صافي هادي كتنوض غداك تبدا تخدم كي ربحتي كي خسرتي كتنوض كتعاود داكشي مزيان داكشي ما داكشي مزيان تحاول تخدم دوك لي بوين نيجاتيف كتحاول تخدمهم بوزيتيف وتمشي. Donc si j'ai bien compris c'est Ashraf il n'y a pas de ما كاينش شي سر il n'y a pas de secret كيف ما كتقول لو كوتش دافيد il ne te lâche pas يعني عندك واحد لوبجيكتيف خاصك تخدم عليه travail bien sûr خاصك travail avec intelligence تعاون راسك بلا préparation mentale بلا nutrition بلا sommeil pour atteindre ton objectif وملي كتخسر ça veut pas dire tout est fini ça veut dire que tu vas apprendre pour mieux progresser c'est ça. Oui parfois ملي كتخسر t'es encore plus motivé باش تخدم خساره مثلا انا بالنسبه لي ليكزومبل هو مثلا انك كتبيني مزيان في شي واحد لا كومبيتيسيون ديك لا كومبيتيسيون كتحس بلي راك تحسنتي بارابور دي بوين فيبل كانوا مثلا عندك وكنت عندك كومبيتيسيون خاصك تخسر ولكن كتحس بلي لاكين ديالك بداو كيعمروا هادشي خاص فهمتي ملي كتوصل لهاد الحال خاص ماشي زعما تزيد ديموتيفا وكذا حيت لا ديموتيفيتي دوك لي لاكين ديالك كيزيدوا يكبروا يعني مثلا مادام كتشوف انه كاين واحد البروغري راك يعني غادي في طريق الصح انك كتخسر يعني مثلا دوما او ابخي دوما كومبيتيسيون ابخي كومبيتيسيون ضروري يجي واحد الاخر اللي يكونوا لاكين ديالك طايحين تكون في بون ايطا تو سا وتقدر تبيرفورمي وتجيب المال. Donc بالنسبه داكشي اللي كتقول اشرف l'échec ce n'est pas un frein au contraire l'échec c'est un tremplin pour construire ta réussite. L'échec rاه la première étape de la réussite اللي عمره ما عمري je me rappelle j'ai jamais vu quelqu'un qui a réussi sans avoir des échecs. L'échec c'est la première étape de la réussite c'est ça ce que tu dis. C'est ça. C'est très important. Alors justement, moi je voudrais savoir, Ashraf, tu t'entraînes beaucoup, 5 heures, 4 heures par jour, les études, les compétitions, ça gagne, ça perd, etc. Comment tu fais toi pour garder ta motivation باش تبقى عندك هاد النياك وهاد لا موتيفاسيون؟ والله ما عرفتش انا صراحه المهم شوف كنقول كنعيش الحلم ديالي فهمتي جو ميكلات نحب ندير الفرصه حيت عارف واحد النهار لا تاريخ ديالي ديسيبلس بيتيتر اسكو عندي 33 زون ولا هذا باش تكون عندي السين انرجي هاد لونفي هادي كنقول مادام انا هنا جو بروفيت جيساي دو ميكلاتي جو بوس بيان جو مونطرين بيان اون فيت حسابي كترين مزيان كتكون عندك هذيك لا ساتيسفاكسيون بيرسونيل راك درتي شي حاجه سيرمونتي دي ديفيكولتي فهمتيني سا هاد لي سونتيمون هادو كيتامبليفيو مع لي كومبيتيسيون مع تو سا وديما سا فهمتي سا ريست توجور سي فري يا دي مومون دو دوت دي مومون ديزير تو سا مي je trouve que c'est un processus qu'il faut vivre à fond. Alors Ashraf بغيت نطرح لك واحد السؤال
qui est très délicat. Ou taekwondo, comme beaucoup de sports, c'est pas un sport très médiatisé, c'est pas un sport comme certains où il y a beaucoup d'argent. C'est un sport où il y a très peu d'argent. On gagne très peu d'argent. Comment tu fais pour garder ta motivation alors que en quelque sorte, tu ne gagnes pas d'argent et tu prends juste des coups? اون فيت هذا الموضوع هذا مهم بزاف. انا بالنسبه لي صراحه الا ما كندير تاكوندو ماشي 100% على ود الفلوس. كاين دي بريم، كاين سا سي بيان، سا ايد، سا فهمتي، سا موتيف تو سا. مي الا كنت فريمون كندير هادشي كنديرو حيت كنبغي. يعني بالنسبه لي ماشي كريتير نيميرو 1 هو الارجون. كان كريتير نيميرو 1 هو الارجون، مثلا كندير سي با كندير كوره ولا في ان اوتر سبور ممكن اونكور بلوس. مي الحمد لله جو سوي كونطون، جيم لو سبور اللي كندير، جو ميكلات بيان. L'argent, c'est important, mais ça vient en deuxième partie. Alors qu'il y a des gens, des sportifs ou des non-sportifs qui disent que le flux بزاف نديرو des résultats. Qu'est-ce que tu en penses? صراحة en fait إلا بديت تاكل مثلا مزيان، قلنا لي زالي موراهم ماشي غاليين بزاف، كتريني مزيان، يعني إلا بغيتي تجري خاصك تبدا ديلا، خاصك الحوايج يعني داكشي فهمتي، يعني داكشي راه سامبل بزاف. يعني تخرج تجري، هادشي اللي ترين في العشيه، تقدر مثلا تخرج دير اونترينمون بويسونس، مثلا تخدم لي زيسكالي، تخدم دي سو وسا، تقدر تقيد في صال دو ميسكولاسيون. سا كوت با شير او ماروك، سي 20 اورو باغ موا، سي 200 درهم في الشهر مثلا لابونمون في ان كلوب ولا شي حاجه. يعني جو تروف با كو دي فري اوتون كو سا، فهمتي. ما عرفتش زعما صراحه، ولكن الفلوس بلي شي حاجه تقدر تحبك. L'argent, le flux, c'est un moyen pour aider à réaliser un rêve, mais c'est pas l'essentiel pour la réalisation du rêve. Là, quand l'argent tombe mieux, qu'il y a plus de facilité, qu'il y a des facilités encore de plus. Mais quand l'argent, qu'il y a des facilités, qu'il y a des Alors, Ashraf, je voudrais te poser une dernière question. Tu as utilisé le papa Diel. Quels sont les gens qui comptent beaucoup, qui te soutiennent dans ton projet sportif? Est-ce que c'est important l'entourage familial, l'entourage social? Ah bien sûr, il y a un bon entourage qui croit en toi. En fait, l'entourage qui خليك تثق في راسك وكيخليك في لي مومون اللي كتكون سافيهم فيك كيعاون باش tu puisses rebondir encore mieux. فهمتيني، كاين الرئيس ديالنا كيعاوننا سيدي الهلالي، كاين دي ام فيليب بويدو، زعما مسيو فيليب بويدو من الصغر nous a inculqué des vertus mais sont super comme le travail, la détermination. فهمتي زعما دوك لي مود ديالو لحد الان كنتفكرهم ماشي فهمتي، كنتفكرهم عندي دي بابيون فونتر. قلت لك الوالد ديالي، كوتش مراد، كوتش دافيد، فرانشمون جو تروف كي ne me lâche pas, فهمتي. je donne le meilleur pour eux et pour moi-même. Ça, c'est important d'avoir un entourage pour réussir son rêve, n'est-ce pas? Super important. Alors, Ashraf, d'abord, il y a le public qui te regarde, qui va regarder cette vidéo. Il y a peut-être des jeunes taekwondoïstes qui te regardent aussi, qui t'admirent, que tu inspires certainement et qui veulent aussi avoir ce rêve olympique. Qu'est-ce que tu peux leur dire comme conseil, comme message? En fait, فاش كنت صغير فهمتي صراحه كنت كنقول واه زعما شي غادي نقدر مثلا نمشي لي جو، مثلا مع ان تيل، باتر ان تيل، فيغ فاس ان تيل، تو سا. فرانشمون زعما vivez vos rêves, éclatez-vous, donnez-vous à fond. يعني داكشي كيمشي، يعني الا درتي جهدك غادي تحس بلي ساتيسفاكسيون سا تو guide vers d'autres choses, غادي ديك ensuite vers d'autres choses, vers ça. واخا كتكون لا فيكتوار، واخا ما تكونش لا فيكتوار، تكون ديك الساتيسفاكسيون بيرسونيل، داك السونتيمون ديال الديباسمون، داك الشعور بالرضا عن النفس اللي هو فهمتي زعما شي حاجه ما تقدرش زعما تشريها ولا شي حاجه. يعني فرانشمون اكلاتيفو، باتيفو بور فو ريف تو سا. جو سي با واش المهم انا باقي كنكون راسي باش ندون افون تو سا، يعني ماشي كنقول هادشي راني واصل. مي بون الا كان عندي شي كونساي واحد في فو ريف افون. Il faut vivre son rêve à fond. Notre devoir sur Terre est d'être au service de notre rêve. Galha Gandhi, qu'est-ce que tu en penses? Notre devoir sur Terre est d'être au service de notre rêve. Bien sûr, le rêve ديالك هو ديك لا بارتيسيباسيون اللي ديرها pour l'humanité، فهمتي. ملي كتحقق الحلم ديالك tu inspires des gens، فهمتي. هذاك هو لا شوز لا بلو مينيم اللي كتقدر انك تعطيها لl'humanité، فهمتي. يعني d'être connecté aux gens tout ça c'est franchement c'est magnifique. يعني اي واحد il doit vivre ses rêves زعما. دوك الناس يبوف با فيغ لو ريف ولا شي حاجه، فهمتي زعما كيبقاو فيها صراحه حيت tu t'éclates، فهمتي.
Quels sont les gens qui t'ont inspiré Achraf, quels sont les gens ou les personnes qui t'ont inspiré dans ta vie? واه يمكن بزاف سي ما يمكنش ما Allez, نقول لك لي جون كي مون انسبيري صراحه فاش كنت صغير كاين واحد تايكوندويست باقي دابا كيلعب وفي ميم كاتيجوري ديالو ماسبير دو اوف كنت بغيت شي نهار نلعب معاه هو داك اذربيجان يوسن بولت مايكل فيليبس تو لي فيغور ماجور فهمتي قلبت عليهم وقريت لوغ زيستوار تو سا جو كوني تو بار كور تو سا الوالد ديالي جو سي ماسبيري بارتو يعني اي واحد تقدر تعلم منه شي حاجه. eh ben, j'espère que toi aussi, tu vas inspirer d'autres jeunes qui te regardent. Et moi, je peux te dire que ta fédération, le comité olympique, le Maroc entier est derrière toi pour vivre ce grand rêve olympique, Inch'Allah, à Tokyo, juillet, août 2021. Merci, Sir Achraf, merci pour ta présence. Merci beaucoup. Salah Fraskan. À bientôt. Merci pour votre fidélité. Rendez-vous pour d'autres parcours très bientôt, Inch'Allah. Merci. Salut.